هكذا انا مع عمي كمال. ايوا انا طالعين برج بيجي مختار، وهذه طريق تنزروفت في قلب الصحراء الكبرى، طريق الموت. ايوا انا وعمي كامل الوحيدين اللي ماناش نصاب ليهم، الله يبارك الله يحفظنا من العين، خوا كاملة من l'arrière. ان شاء الله ان شاء الله. ايوا ان شاء الله نسيكم. اجا الحالة كيفاش، image وحده ديرها copier coller pendant 200 كيلومتر.